عليكم، بالهنا والربح جينا. لا لا لا، ان شاء الله تكونوا ملاح، ان شاء الله تكونوا مهنيين. شوفوا، كاين وحده امبارح بيت معاها هكا في les messages، واش قالت لي؟ قالت لي ساره، درت فيهم الخير وعملت وحلبت وشريت ودرت ورحت وجيت وطيبت وحطيت الطباهج وداروا عليا مزية. شغل كي بانوا على حقيقتهم، شغل c'est jamais trop tard dans la vie، كتر خيرهم. الخوف من هادوك اللي مازال ما بانوش على حقيقتهم، وتقعدي غير ديري وتجيبي وتعملي وتواسي، توكلي عام وما يوكلوكش نهار. كاينين منهم بزاف، ديري وتعملي وتجاملي وتفرحي وتطيبي وتحطي، نهار يجولك كيلو سكر ما كاش. فيك انت يديروا روحهم كاع ما يعرفوش وكاع بهالل ومشومرين وما عندناش وخاطينا وكلش. قولي نقول لك.